فانا دلوقتي ايه، عندي اول اوبشن عندي بعد ما خلصت سكان عندي تريمنج تولز خلاص. ابتدي لو في اي زيادات مش محتاجها في الكاستم مش هتفيدني في الديزاين، او ان انا لما اعمل بروسيسنج ما يعملش بروسيسنج لحاجات كتير يبقى الفايل حجمه صغير، فابتدي استخدم الاوبشن بتاع التريمنج تول دي. بيبقى هم عندي 3 اوبشن. اول حاجه بول لاين، بول لاين ده ان انا ابتدي احدد كذا نقطه كده خلاص اهو، وابتدي بكليك شمال احدد، وبعد كده اضغط كليك يمين هيروح ماسح الحته اللي انا حددتها. طيب تاني اوبشن عندي البرش فرشه، وبيديني المقاسات بتاعتها، بختار المقاس اللي انا عايزه مثلا وابتدي اعمل ايه، امشي كده اوتوماتيك هيبتدي ايه يمسح المنطقه اللي انا ايه ما مشيت عليها. ده اسهل اوبشن في الايه في التريم اللي هو الفرشه ده، الدكاتره بتحب تستخدمه. تالت اوبشن عندي يعني مثلا عملت تريم كده اهو، جبت من الفرشه الرفيعه رحت عامل تريم كده خلاص. تالت اوبشن عندي الفلوتنج ده اللي هو كود تريمنج، لو في حاجه في الهواء متشعلقه زي كده بدل ما اعلم عليها بالكود تريم ده لما اضغط عليها كده اوتوماتيك هتروح ايه ممسوحه. يبقى دول الاوبشن الثلاثه بتوع التريمنج تول. فائدتها ان انا ايه بقلل حجم الفايل، الحاجات اللي مالهاش لازمه امسحها، ما يكونش داتا مبعوثه للمعمل وخلاص. طب انا افرض التحضير عندي في الجزء ده ومش محتاج الجزء ده، يبقى من البدايه انا ما اسكنش الحته دي، او انا ممكن اعمل تريم للنص ده خالص مش محتاجه لان التحضير عندي في الجنب ده بس. لكن في الحاله دي انا عندي هنا وهنا. ما في واحد يقول لي هو لازم اسكان فول ارش، في البدايه انا بقول للدكتور اسكان فول ارش عشان يتدرب، لكن بعد كده انت بتسكان الجنب اللي فيه التحضير خلاص. يبقى دي التريمنج تول. عايز اخرج من التريمنج تول بضغط عليها كده خلاص خرجت من التريمنج تول. طيب في عندي اوبشن ثانيه التولز بقى اللي